بسم الله الرحمن الرحيم. اخواني اخواتي، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كنرحب بكم مجددا في حلقه جديده من حلقات قناتكم التعليميه بامشان. في هذه الحلقه ان شاء الله غادي نخدموا واحد التمرين في ترونسفير تيرميك، ولكن قبل بغيت نشكر كاع الاخوان والاخوات اللي متبعينا في القناه ديالنا. دونك لا الاخوان اللي عاد التحقوا جداد بالقناه، لا الاخوان اللي كانوا مده طويله هما معنا. كنشكرهم بزاف لان كيوصلونا بزاف ديال لي كومونتير اللي كيدعمونا وكيشجعوا القناه انها دائما تنزل بحال هاد المحتويات. والدليل على هذا الشيء هو ان القناه قربت توصل 18000 متتبع، وهذا الشيء كيدل على ان الاخوان الحمد لله كيستافدوا من القناه ومن التمارين ومن الدروس اللي كيشاهدوها والفيديوهات اللي كننزلوهم. كنشكركم بزاف اخواني، وكنتمنى اننا نكونوا دائما عند الحسن ديال الظن ديالكم، والدعم ديالكم هو اللي كيخلي القناه دائما تزيد القدام. دونك غادي ان شاء الله على بركه الله اخواني اخواتي، من بعد الفاصل غادي نبداو لينونسي ديال التمرين في ترونسفير تيرميك، وغادي كذلك نذكركم من بعض القواعد وبعض العلاقات اللي كنا شفناهم سابقا في الفيديوهات وفي التمارين اللي نزلناهم سابقا. وغادي نشوفوا اخواني الا كان شي غولاسيون ولا شي علاقه جديده اول مره غادي نتصادفوا معها، غادي نحاول نشرحها اون ديتاي. دونك ما تمشيوش بعيد اخواني اخواتي، من بعد الفاصل ان شاء الله نبداو التمرين ديالنا. وكنرحب بكم اخواني اخواتي مجددا. كما قلنا في البدايه غادي نخدموا واحد التمرين في ترانسفير تيرميك. دونك لو فلو دو شالور ا ترافير ان مور كومبوزي دو بليزيور كوش، وغادي نركزوا على لا بارتي ترانسفير دو شالور باغ كوندكسيون. لا لوا اللي كنسمعوه اخواني اخواتي غالبا في ملي كنكونوا نتكلموا على لا كوندكسيون اون جينيرال كنهضروا على لا لوا دو فوري. دونك لا لوا دو فوري كما كتشوفوا انا درت واحد لا فوتو هنايا ديال جوزيف فوري. دونك هو دونك العالم اللي عطى لي لوا ديال لو ترانسفير دو شالور باغ كوندكسيون. دونك كنجبروا كذلك بزاف ديال العلاقات ديالو في المات. دونك على ما نظن هو ماتيماتيسيان وفيزيسيان فرونسي، وما بقيتش عاقل بالضبط يعني شنو هما التواريخ اللي كان بدا فيهم لا غوشيرش ديالهم. المهم الاخوان اللي كانوا مهتمين بليستواغ ديال لي سافون سيونتيفيك، دونك يقدروا ياخذوا غير السميه ويشوفوا في جوجل شنو هما لي غولاسيون شنو هما لي دومين اللي خدم فيهم جوزيف فوري. دونك غادي نشوفوا لينونسي ديال ليكزارسيس. Considérons le mur composé de plusieurs couches de différents matériaux illustrés ci-dessous avec les dimensions dans les trois directions. Supposons une conduction unidimensionnelle et connaissons les températures des surfaces de gauche et celles de droite respectivement, Tp1 et Tp2. De même que les conductivités thermiques de ces différentes couches. Calculer le flux de chaleur par unité de surface à travers ce mur. Donc l'objectif اخواني في هذا التمرين هو اننا نحسبوا لو فلو دو شالور دونك ا ترافير هاد لو مور، بدايه من هاد لا سيرفاس اللي عطاونا لا تمبيراتور ديالو تي بي 1 حتى لهاد لا سيرفاس اللي لا تمبيراتور ديالو تي بي 2. متفقين؟ دونك كنعرفوا كذلك ليبيسور ديال لي ماتيريو اللي عندنا، وكنعرفوا لا كوندكتيفيتي تيرميك. متفقين؟ Donc, عطاونا la température TP1 200 degrés Celsius, TP2 50 degrés Celsius. عطاونا la conductivité thermique ديال le matériau A هي 70 watts par mètre fois Kelvin. Le matériau B كما كتشوفوا إخواني هو هذا، la conductivité ديالو 60 watts par mètre fois Kelvin. La conductivité ديال le matériau C 40, le matériau D 30 و لو ماتيريو او 20. دونك لا كوندكتيفيتي مهمه لان غادي نحتاجوها في لو كالكول ديال لا ريزيستانس تيرميك. مزيان. الوغ قبل باش نسهلوا علينا اخواني اخواتي لو كالكول، كنا شفنا سابقا من كنتكلموا على لي ريزيستانس تيرميك كنسامبليفيو لو شيما ديالنا بواحد لو شيما الكتريك ايكيفالون باش يبانوا لنا لي ريزيستانس تيرميك واش اون سيري ولا اون باراليل. دونك كما كنلاحظوا اخواني عندنا لا تمبيراتور تي بي 1 هي هذه اللي كاينه في لا سيرفاس الاول، من بعد غادي نتلقاو واحد لا ريزيستانس تيرميك ديال لو ماتيريو ا، الا زدنا شويه غادي نتلقاو واحد لا ريزيستانس تيرميك ديال لو ماتيريو بي، ولكن غادي يكون اون باراليل مع دو ريزيستانس ديال لو ماتيريو سي وديال لو ماتيريو دي.
وفي الاخير قبل ما نوصلوا لا سيرفاس اللي فيه لا تمبيراتور تي بي 2 غادي نتلاقاو واحد لا ريزيستونس تيرميك ديال لو ماتيريو او. هذا يعني اخواني ان عندنا واحد لا ريزيستونس تيرميك ار بي اون باراليل مع زوج ديال لي ريزيستونس اون سيري تاع لو ماتيريو سي ولا ماتيريو دي. متفقين؟ لان لو كالكول ديال لا ريزيستونس ولا ديال لي ريزيستونس كيختلف الا كانوا اون سيري ولا كانوا اون باراليل. الوغ بالنسبه اخواني اخواتي ليكسبرسيون ديال لو فلو دو شالور كما كتعرفوا هو لا ديفيرونس دو تمبيراتور ديفيزي على لا سوم ديال لي ريزيستونس. كنا شفنا هذا سابقا في بزاف ديال التمارين في ترانسفير تيرميك. وعندنا لا سوم ديال لي ريزيستونس هو لا سوم ديال لا ريزيستونس ا زائد لا ريزيستونس ايكيفالون اللي هو لا ريزيستونس ديال ار بي اون باراليل مع هاد لي دو ريزيستونس وغادي نشوفوا كيفاش نحسبوهم زائد لا ريزيستونس ديال لو ماتيريو او. متفقين؟ دونك يعني لا بارتي اللي غتكون فيها شويه ديال الخدمه هي لو كالكول ديال لا ريزيستونس ايكيفالون. مزيان. دونك ليكسبرسيون اخوان اخواتي ديال لا ريزيستونس تيرميك كنا شفناه قلنا باغ ديفينيسيون هو ليبيسور ديال لو ماتيريو divisé على لا كوندكتيفيتي فوا لا سيرفاس. Donc par définition, la résistance thermique égale à l'épaisseur de matériau divisé à la conductivité thermique de le matériau fois la surface. Donc on a les données l'épaisseur ديال كل matériau, on a la conductivité, on a كذلك la surface كما كتشوفوا اخواني في هذه الديمونسيون اللي عندنا هنايا numérique. Donc غادي نديرو une application numérique. عندنا l'épaisseur ديال le matériau A هو 0,08 متر divisé على la conductivité thermique اللي هي 70 fois la surface. Donc la surface هو la longueur fois la largeur وعطاونا 0,12 وهنايا 0,45 يعني غادي ندير 0,12 fois 0,45 باش نحسب la surface. وابخي une application numérique غادي تلقى لنا la résistance égale à 0,02116 كلفين على الوات. متفقين؟ دونك كنظن اخواني انكم خدمتوا في بزاف ديال التمارين بهاد العلاقات. غادي ندير نفس الطريقه باش نحسب كاع لي ريزيستونس اللي باقيين اللي ديال كاع هاد لي ماتيريو. دونك غتبقى غير اون ابليكاسيون نيميريك ابارتيغ من لي دوني ديال لينونسي. دونك بالنسبه للاخوان اللي مهتمين بهاد الدومين ديال لا كوندكسيون وسورتو كيفاش نحسبوا لي ريزيستونس اون سيري لي ريزيستونس اون باراليل راني كنت نزلت واحد ليكزارسيس في التيرميك دي باتيمون فيه على ما نظن 3 ديال لي فيديو ولا 4 اللي كيشرح اون ديتاي لو كالكول ديال لي ديبيرديسيون تيرميك في واحد لو باتيمون. دونك هنايا هاد لا فيديو كننصحكم انكم تمشيو تشوفوه الا كنتم مهتمين بكيفاش اننا نحسبوا لي ريزيستونس اون سيري اون باراليل وكيفاش كنديروا نحددوهم واش راهم اون سيري ولا راهم اون باراليل. حاولت انني نديطاي مزيان بالشيما ديال الباتيمون وكيفاش ابارتيغ من الباتيمون حاولنا اننا نرسموا شيما الكتريك باش نسهلوا علينا لو كالكول. دونك كما قلنا يا اخواني حسبنا نيميريكمون لي ريزيستونس تيرميك غادي نمشيو نشوفوا كيفاش نحسبوا لو فلو دو شالور. دونك بوغ لي ريزيستونس اون سيري كنعرفوا اننا لا ريزيستونس ايكيفالون كيساوي لنا لا سوم ديال لي ريزيستونس الا كان عندنا لي ريزيستونس اون سيري. وفي لو كا الا كانوا عندنا لي ريزيستونس اون باراليل كنديروا العلاقه 1 سور لا ريزيستونس ايكيفالون ايكال 1 سور لا ريزيستونس 1 بلس 1 سور لا ريزيستونس 2 بلس حتى نوصلوا لو نومبر ديال لي ريزيستونس اللي عندنا اون سيري. يعني ان لو شيما اللي كنا رسمناها في سابقا اخواني اخواتي غادي تحول لنا لهاد الشيما اللي عندنا هنا. قلنا زوج ديال لي ريزيستونس ار سي ار دي اون سيري وهما باراليل مع لا ريزيستونس ار بي. داكشي علاش درت هنايا ار سي زائد ار دي وغادي يكونوا اون باراليل مع لا ريزيستونس ار بي. متفقين؟ دونك غادي نبدا اخوان اخواتي نحسب لا ريزيستونس ايكيفالون ديال هاد ثلاثه ديال لي ريزيستونس اللي عندي هنايا واللي كيساوي لنا 1 سور ار ايكيفالون ايكال 1 سور ار بي. دونك هو لا ريزيستونس ديال لو ماتيريو بي بلس 1 سور ار سي زائد ار دي. دونك ار سي و ار دي عندنا دو ريزيستونس اون سيري داكشي علاش درت لا سوم ديالهم. وبالتالي غادي ندير اون ابليكاسيون نيميريك غادي نتلقى ان لا ريزيستونس ايكيفالون كيساوي لنا 0,09425 كلفين على الوات. متفقين؟ دونك اخواني اخواتي هذه هي لابارتي اللي مهمه هو انكم ديروا اتونسيون واش لي ريزيستونس كيكونوا اون سيري ولا يكونوا اون باراليل لان لو كالكول ديالهم كيختلف.
داكشي علاش الانسان دائما من الاحسن انه يرسم لو شيما الكتريك قبل ما يمشي يدير لو كالكول ديال لو فلو دو شالور باش يتاكد انه دار الكالكول صحيح بالنسبه لي ريزيستونس. دونك كي من غادي نحسب اخواني اخواتي لا ريزيستونس ايكيفالون غادي نجي ديريكتومون نطبق في لا غولاسيون ديال لو فلو دو شالور اللي شفناها سابقا. قلنا لا ديفيرونس دو تمبيراتور ديفيزي على لا سوم دي ريزيستونس. ار ا و ار او حسبناهم في لو ديابو بريسيدون، و ار ايكيفالون هو لا ريزيستونس اللي حسبناه واللي لا فالور ديالو هي هذه. وبالتالي غادي نتلقاو ان لو فلو ايغالا 792 واtt. دونك هذه هي لو ريزولتا ديال ليكزارسيس ديال اليوم. البي دي افات القدام كما قلت اخواني اخواتي دائما في الفيديوهات ما بقاوليش، داكشي علاش تعمدت انني في كل ما كننزل شي فيديو كندير لكم لو دوكيمون في لو درايف وكنخلي لكم لو لين في لا ديسكريبسيون. يعني اللي بغى اي دوكيمون غادي يتلقى ان شاء الله لو لين في لا ديسكريبسيون يقدر يمشي يتيليشارجيه. دونك الى عجبكم الفيديو ديال اليوم ما تنساوش انكم ديروا لايك وتبارطاجيو مع الاخوان ديالكم، ولا كنت اول مره تشاهد القناه ديال بي ام شان دير ابوني، ومرحبا بك في العائله ديال بي ام شان، ونتمنى لكم التوفيق جميعا اخواني اخواتي، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو قادم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.